السلام عليكم حبايب، فيديو اليوم شرح احداث يوم الاثنين، وايضا شلون تحصل على 150 eFootball coins، بل لا بل 200 eFootball coins بشكل مجاني. لهذا هو تحطوا like واشتركوا بالقناة وانشروا المقطع لاصدقائكم حتى الكل يستفاد، وايضا صلوا على النبي، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. ايضا ادعوا لاخواتنا ربي يحميهم، امين يا رب العالمين. وهسه نقدر نبدا بالمقطع، هيا انطلقنا. طبعا يا ولد عندك 100 eFootball coins من تسجيل دخول اليومي، هذا الشيء اكيد. هسه خلصنا من هذا، انت حصلت على 100 football coins من تسجيلات دخول يومية من 11/7 الى 18/7. انت عمل تسجيل دخول راح تحصل لك على 100 eFootball coins بشكل مجاني. طيب حبايبي، هسه هاي خلصنا منها، وايضا اعطونا باكجات لانديه غريبة. okay جيب. شكرا شكرا كونامي، كافي. شكرا كونامي. طيب يا ولد تعال خلينا ننطي استلام كل هاي الجوائز. جميل جدا. زين يا ولد، هسه وين نجي؟ هسه تعال خلينا نشرح لكم الاحداث. اول شيء نجي لنا على المباريات على مود شلون تحصل على 150 football coins. نجي على الفعالية، الوضع التنافسي، نزل لنا هنا. طبعا عندنا English clubs، هنا عندنا 50 football coins، طبعا هاي قديمة لكن ايضا عندنا 50 football coins، هاي صار عندنا 150. واذا نجي على ال national teams، هنا ايضا عندنا 50 football coins، هنا صار عندنا 100 football coins، وهناك عندنا 100، صاروا 200. ونزل جديد Italian clubs، وهنا ايضا عندنا 50 football coins، صار عندنا 250 football coins بشكل مجاني. وايضا نزلنا World Finals clubs، هنا عندنا ايضا 50 football coins، يا عفو الله، يعني 300 eFootball coins بشكل مجاني. وهذا الشيء قوي جدا يا ولد، فقط من مباريات بس بشكل مجاني انت حصلت 300 eFootball coins. صراحة شيء اسطوري سنطوري، شكرا يا شركة كونامي. زين يا ولد، هسه خلصنا من المباريات والاحداث وهالشغلات. هسه نيجي نشوف شنو نزل جديد. نجي على العقد، نجينا قائمة اللاعبين المميزين، نزل لنا package ال Italian League. نعم يا ولد، نزل package ال Italian League Showtime، صراحة شيء اسطوري سنطوري، فيه باولو ديبالا، ثيو هرنانديز، لاوتارو مارتينيز ك Showtime، وك highlight فلاهوفيتش. هذا ما اعرفه، هذا ما اعرفه، واغلبهم ما اعرفهم، بس يعني المهم اشهرهم هم هذول اربع اشخاص: لاوتارو مارتينيز، ثيو هرنانديز، باولو ديبالا، وفلاهوفيتش. wow، يا عفو الله، package اسطوري سنطوري، وهذول باكجات قديمين. زين يا ولد، وبس حبايبي شبه انتهينا. okay دقيقة، خليني افتح لي المباراة، خليني افتح لي هذا ال package. يا ولد، هسه شنو شرحنا لكم؟ شلون تحصلون على 300 football coins، وايضا احداث اليوم. زين دقيقة، خليني اجي على الباكجات المجانية، نشوف شنو عندنا في الفعالية ضد الذكاء الاصطناعي. ثواني، هو اكيد ايضا نازل لنا شغلات فعالية ضد الذكاء الاصطناعي. هنا عندنا World Finals، Italian clubs، وهاي الشغلات. وبس حبايبي، هنا وصل نهاية هذا الفيديو. كان المقطع خفيف بسيط على مود ما نسحب على القناة. وبس حبايبي، هنا وصل نهاية هذا الفيديو. لا تنسوا من لايكاتكم وتعليقاتكم الحلوة، وايضا صلوا على النبي، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. وايضا ادعوا لاخواتنا ربي يحميهم، امين يا رب العالمين. وحساب الانستغرام راح تلقونه بالوصف، اذا تعملوا لي follow فضلا وليس امرا. وبس حبايبي، like واشتراك، والسلام عليكم.